بسم الله الرحمن الرحيم. الجامعة البنورية العالمية مدرسة عظيمة شهرت في داخل باكستان وخارجها، وتمتاز على غيرها من المدارس والجامعات بمزايا كثيرة وخاصيات شتى. نخص بالذكر منها شعبة الوافدين، والتي تعتبر قلب الجامعة وأساسها. أسسها الشيخ القاري عبد الحليم رحمه الله تعالى رحمة واسعة، مستعينا بالله أولا، ثم بابنه رئيس الجامعة الحالي الشيخ المفتي محمد نعيم حفظه الله في سنة 1993 للميلاد، وأشرف على إدارتها العالم البارع الشيخ عبد المجيد رحمه الله، ثم خلفه من بعده الشيخ محمد نعمان حفظه الله في تلك المسؤولية، وها هو يسلك بعون الله مسلك السلف الصالح في إدارة شؤون هذه الشعبة. مزايا هذه الشعبة: وفود الطلاب من قرابة 40 دولة إلى هذه الشعبة. تعليم اللغة الأردية سنة كاملة لغير الناطقين بها. تدريس اللغة العربية لحفاظ القرآن الكريم. الاعتناء الخاص بالنطق باللغة العربية. تعليم اللغة العربية سنة كاملة للمبتدئين. توفير حواسيب وذاكرات تحتوي على الآلاف الكتب العربية، وتعليم استخدام الحاسوب. توفير كتب المطالعة في مكتبة التراث العلمي الخاصة بشعبة الوافدين في بيئة نظيفة وهادئة ومريحة. دراسة الكتب الفقهية على المذاهب الأربعة. استخدام الكشاف الضوئي للتعليم. دعوة الأساتذة من بلدان مختلفة للدراسة للحفاظ على المستوى العالمي للجامعة. تدريب المتخرجين على التدريس لتنمية قدراتهم. ترقية مهارات الأساتذة وخبراتهم بالمشاركة في الدورات المختلفة. إعداد غرف مجهزة ومكيفة خاصة للوافدين. فتح مقصف خاص للطلاب الوافدين داخل الجامعة. ومحلات تهتم بقضاء حاجيات الطلاب حول المدرسة، مثل محل ملابسك لخياطة الثياب، ومطعم البنورية الفاخر، وهلم جرا. إصدار مجلة ترجمان الطلبة الشهرية. تمرين الطلاب على إلقاء المحاضرات والخطب وتأليف الكتب. ترجمة الكتب المفيدة إلى لغات مختلفة. ممارسة رياضة الكاراتيه تحت إشراف مدرب متخصص. تنظيم مسابقات متنوعة مثل مسابقات الصرف والنحو. تنظيم مباريات كرة القدم ومنح الجوائز والميداليات للفائزين. مشاركة الطلاب في الأنشطة الدعوية والخروج في سبيل الله. استتباب الأمن والأمان داخل المدرسة وخارجها حفاظا على سلامة الطلاب. تشجيع الأساتذة والطلبة بتكريمهم بجوائز في البرنامج السنوي. مساعدة الطلاب في اشتراء التذاكر ودفع رسوم التأشيرة. استطلاع أحوال المتخرجين بالسفر إلى بلادهم ومدارسهم. التنزه والتفسح في الحدائق التي تتوفر فيها كل أسباب الترفيه. هذه بعض الخاصيات التي تمتاز بها الجامعة على أخواتها من الجامعات العصرية والدينية، وهذا كله بعون الله أولا، وبالدعوات الصالحة ثانيا، وتعاون أهل السعادة والسيادة. النتائج والثمرات: إقامة فروعات للجامعة البنورية داخل باكستان وخارجها في بلدان شتى مثل تايلاندا وإندونيسيا وكمبوديا وأمريكا وأفريقيا وغيرها من البلدان. استعمال المتخرجين في ترجمة الكتب والبيانات والمذاكرات إلى اللغة العربية. حرص الخريجين على الدعوة الإسلامية في بلادهم وإسلام عدد كبير من غير المسلمين على أيديهم. وأخيرا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. آمين آمين يا رب العالمين.